السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم ان شاء الله راح اسوي كبسة سعودي، كلش احبه، اموت عليه. فاليوم ان شاء الله راح نسوي، اول شي نحتاج بصل مفروم، طبعا اكيد نحمس البصل. وهسه راح اضيف الفلفل البارد، تقريبا ربع فلفلاية، مو هواي، لان اني اصلا مسوية كمية قليلة. تمام حبايب، نتركهم الى ان يذبلون سوا. اني كل مرة اضربهم يعني الفلفل والبصل وني والطماطة ومعجون، يعني كل سوالف الكبسة اخلطهم بالمحضرة مال الطعام، بس اليوم عجبني لا اسويها بهاي الطريقة. خلينا نشوف، هي الحياة تجارب، خلينا نجرب. احنا بعد ما نحمس البصل والفلفل راح اضيف الدجاج ثلاث قطع كافي. راح اضيف المنكهات، عود دارسين، من البصرة، وهيل وقرنفل واحد مو اكثر، وثوم. هاي الطريقة، واقلبهم شوية بس، يعني نحمس الدجاج. اضيف باقي المواد والبهارات. تمام حبايبي، بس اريد شوية دجاج يتغير لونه. هسه حبايب راح اضيف الطماطة. ونحمس، نقبض الجدر ونتركه الى ان ينحمسون سوية ويذبلون. تمام، وبعدين عود اضيف البهارات اخر شي. بس حبايب نعطيه قلبه ما شاء الله كل شي ذبل. هسه نضيف البهارات. البهارات عبارة عن 7 بهار، بهارات كبسة، شوية كركم، ليمون بصرة، وفلفل أسود. أنا بالنسبة إلي ذني البهارات مالتي. عيني الله عشتيلك حبيبي. وهسه نعطيهم حمسة صغيرة جميلة. هاي الطريقة. هسه نضيف المعجون. طبعا المعجون اني خففته، كان باقي صراحة نهاية قوطية، قلت ليش حرامات، اني اصلا ما اريد اسوي وايد احمر، فراح اضيفه. بسم الله. واصلا راح اضيف مي، يعني انا حبايبي هيجي هاي كلش كافي المعجون هم عليه. طبعا ملح اكيد ما ننساه، هذا الملح أنا أحط هواية ملح من أسوي أي شيء دجاج، لأن الدجاج الطبع يحب الملح، يحب الحموضة، هو هذا تكوينته هيك. هسه نضيف المي، بسم الله الرحمن الرحيم، ونترك الدجاج إلى أن شوية يستوي، قريب يستوي نضيف التمن. بعد المي صار لا هو أحمر طوخ ولا هو أصفر، هيك لونه يصير. تمام، بعد لونه هيك، بعده ما عاقد. تمام حبايبي، فأنا شو أسوي؟ يعني أنا أعطيه تقريبا فد نص ساعة بس أنا مو يستوي الدجاج حتى أضيف التمن. تمام حبايب، نغطيه ونتركه. بس حبايب راح نسوي شوية دقوز. طبعا نحتاج هو ثوم وفلفل حار ومعجون، وهاي هي. بس أهم شي الثوم نهرسه أو الدقوق، إذا عندكم هاون صغير، أنا عندي بصراحة بس للاستعجال بهذا قمت أسوي. شوفوا حبايبي هاي الطريقة، نفرم نهرس الثوم، شوية فلفل حار، لازم فلفل حار بس مو هواي بشكل ما تقدرون تاكلوه، لا هيك شوية. وهاي هم هاي نوعيتين فلفل حار، هذا كلش حار بس هذا لا زين، يعني حرارته حلوة. تمام. ونخلي زيت وعلى الطباخ شوية، كثروا زيت، يحب الزيت. ونروح على الطباخ، نخلطهم على الطباخ. جوجو جوجو ايش تسوين؟ ها؟ هسه بس شوية ينحمس تطلع ريحته، رأسا خلوا عليه خاشوقة معجون وقلاص مي، ها هي، وتخلوه شوية يثخن، لازم شوية يثخن حتى يصير طعمه كلش طيب وثقيل. هذا كلش طيب ويا البرياني ويا المكبوس ويا كل شي، يعني طيب. بس مجرد حمس، رأسا أضيف خاشوقة معجون وأحمسهم سوا. هاي طبعا شوية ملح، هاي هاي حفيدتي قاعدة بالسلة، توم جهالكم اللي يقعدون بالسلة يلا يرتاحون، وصادرتنا بشفا وجماعتها وجني ومدري منو. هاي اللي تقعد بالسلة يلا تقعد ترتاح. وهسه حبايب بعد ما استوى عندنا الدجاج راح نضيف التمن. بسم الله. أنا ما أحب أطلع الدجاج وأشويه على صفحة، أحبه بهاي الطريقة. هسه قريب ينشف نصيه ونتركه يهدر. تمام حبايبي. وهسه حبايب نصب الدقوس أول شي طبعا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كبسة ترى. إيه؟ قلبيها قلب. يصير. قطعة قطعة. قطعة قطعة. طبعا دائما يتفلش عندي الدجاج. إيه. هذا دليل على انه الاستواء صحيح. قعدي راح جوجو. خاطر عيونك. يلا هاي خاطرك. حتى على السريع. نقلبها. عاشقة أنا هاي الكبسة السعودية، أموت عليها. التمنات شلون شكلها. بس هذا خل أواخره من فوق. الدجاج. بعدني ما مرتبته. هاي أنا أجرب فكرة بعد الصبح. صبي انت من؟ يلا صبي. كافي. شلون؟ المعونة تعطينيها. هل أنطي هاي الجوجو أول مرة؟ هاي تاخذ الجوجو. أنا أحبك. أنا أحبك حياتي. أنا سبتي مليوني. إيه، سبتي مليوني. مليوني؟ ناني. هاي مليوني. اللبن. لبن. صبي لنا اللبن. شكل الايادي. ست جوجو تاكل. ست جوجو طيب؟ هواية؟ إيه. شقد طيب؟ 5، مچلبة بال5. في غراضك. شلون كبسة رهيبة. خلي ندقوس هيك. خلي نشوف مني. بعدين تجيبون السلطة فوقاها. خوش، بعدين تجيب الدجاج شلون مهوي، ما يحتاج، بس أنا تعب روحي، طلعت العودة بدون عيش. أتاتا. انت حبيبي. أتا. يلا اوكي. طيب تحبين تمن؟ بالعافية حبايب قلبي. احنا راح نتغدى وانتو سهمكم العافية حبايب قلبي. وهاي نهاية اليوم الجميل، ناكل نستلة شعرية الكنافة تجنن، بنتي سوتها شي خرافي طبعا حبايب قلبي. هيك تحبك.